السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الخالق جل في علاه خلق الكائنات على مختلف أشكالها، فمنها ما هو متناهي الصغر ومنها ما هو ضخم وكبير، وتتجلى في كلاهما عظمة ودقة الصانع. فهناك حيوانات وديناصورات كانت بأحجام هائلة ولكنها انقرضت في أغلبها، وبقي فقط آثارها التي دلت على وجودها سابقا، وبعضها بقي حيا منذ آلاف السنين. ولقد جمعنا لكم في هذا الفيديو 10 من أضخم الحيوانات على الإطلاق منذ نشأة الحياة على وجه الأرض، والتي عاشت قديما على هذه الأرض وما زال بعضا منها على قيد الحياة. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. تمساح ساركوسوكس، وهو من أخطر أنواع الديناصورات، وساركوسوكس تعني التمساح اللاحم، وهو جنس منقرض من التمساحيات. ولقد عاش الساركوسوكس العملاق خلال العصر الطباشيري المبكر، وهو واحد من أكبر الزواحف العملاقة الشبيهة بالتمساح الحالي. فتمساح ساركوسوكس من أنواع الديناصورات الأكثر خطورة، والتي تنتمي إلى عائلة فوليدوسوريدي، ويعتقد أنها كانت تصل إلى أكثر من 12 مترا في الطول، وتزن أكثر من 10 أطنان، وكانت الجمجمة بحجم إنسان بالغ تماما. وكان للساركوسوكس الضخم فكا قويا، فقضمة واحدة من التمساح كافية لسحق فيل متوسط الحجم. وكانت لديه عيون تلسكوبية حادة وخطم طويل، وكان لديه 35 سنا في كل جانب من الفك العلوي، و31 سنا في كل جانب من الفك السفلي. وكان الفك العلوي أيضا أطول من السفلي بشكل ملحوظ، تاركا فجوة بينهما عند الإغلاق. وقد يكون هذا بكثرة العض والافتراس لحيوانات كبيرة الحجم، فلقد افترس ساركوسوكس أغلب الحيوانات المائية والأسماك والديناصورات الأخرى ذات الحجم الكبير. رقم 9. موزاسوريوس، ويعرف الموزاسوريوس بسحلية ميوز، وذلك لأن المكتشفين عثروا على أول عينة لهذا الكائن بالقرب من مكان يقال له نهر الميز في هولندا. فالموزاسوريوس هو جنس من الموزاسورات، فهو من السحالي المائية آكلة اللحوم المنقرضة. عاش الموزاسوريوس خلال فترة من العصر الطباشيري المتأخر، وكان موزاسوريوس من بين أكبر السحالي البحرية. ويتميز موزاسوريوس عن باقي عائلته من الموزاسوريدس بالزعانف الأربعة الضخمة، وكانت الزعانف الأمامية أكبر من الزعانف الخلفية. وأكبر الأنواع المعروفة هي موزاسوريوس هوفماني، حيث تصل أطولها إلى 17 مترا، فكان أطولهم وأكثرهم قوة. وكانت الجمجمة أكثر قوة مما كانت عليه في غيرها من الموزاسوريوس الأخرى. والفك السفلي يغلق بإحكام جدا إلى الجمجمة، والفكان ذو أسنان مخروطية ضخمة، وكانت أطرافه مثل المجداف، وينتهي الجسم بذيل قوي مع عيون كبيرة ورؤية مجهرية قوية. ويعتقد الخبراء أن موزاسوريوس عاش بالقرب من سطح المحيط، حيث كانت تأكل الأسماك والسلاحف والتيروسورات والبلسورات، على الرغم من أنها كانت قادرة على الغوص داخل المحيط، ولكن من الواضح أنها لم تغامر في المياه العميقة. رقم 8. الباراسيراثيريوم، وتعني حيوان قرنوي أو شبه قرني، ويعرف كذلك بوحش بلوخستان، وهو أكبر حيوان ثديي مشى على اليابسة. بلغ طوله 7 أمتار ووزنه 14 طن. عاش الباراسيراثيريوم في عصر الأوليغوسين منذ 23 مليون سنة، وعاش في مناطق عديدة هي الصين ورومانيا وبلغاريا وتركيا والهند وجورجيا وباكستان وكازاخستان. وهذا الحيوان العملاق آكل للنباتات العشبية والأشجار. وفم الباراسيراثيريوم ذو شفة عليا كبيرة، قادرة على الإمساك بالأوراق من فروع الأشجار العالية. وحجم الباراسيراثيريوم أكبر ب3 مرات من الفيل، وكان متواجدا بصورة كبيرة في المناطق الغنية بالأشجار والحشائش والنباتات، حيث أنه كان يأكل كميات هائلة من الأعشاب في اليوم الواحد. عجز العلماء عن تخيلها أو تقديرها مجرد تقدير. ويقول العلماء أن تلك الكائنات الضخمة عندما كانت تسير فإن الأرض كانت تهتز بشدة، وكأنه زلزال قد ضرب تلك الأرض، مما يسبب الفزع لعديد من الكائنات ذات الحجم الأقل، لدرجة أنها كانت تدهس الكائنات الأصغر حجما دون أن تشعر بها أو أن تراها. ولم تكن تستطيع المفترسات أن تصطاد الباراسيراثيريوم، بل كانت تصطاد الصغير المنفصل عن الجماعة أو المريض.
رقم 7. قرش الحوت. سمكة قرش الحوت من أخطر الحيوانات المائية الموجودة في العالم، والقرش الحوت هو أكبر أسماك القرش، حيث يصل طوله في بعض الأحيان إلى 14 مترا، ومتوسط حجم القرش الحوت يصل إلى 19 طنا. أما بالنسبة لعمر القرش الحوت فيصل إلى 150 عاما. وهذا النوع من أسماك القرش يعيش في البحار والمحيطات الدافئة، ويتواجد القرش الحوت على الأرض منذ 60 مليون سنة. ونظرا لحجم سمكة قرش الحوت فإن لديه العديد من الاختيارات بالنسبة لنوع الغذاء. ولكن من حسن حظ الكائنات البحرية فإن القرش الحوت وجبته المفضلة هي العوالق. كما أن فم القرش الحوت الضخم يمكنه من ابتلاع كل الأشياء المحيطة به أثناء السباحة، فهو يبتلع النباتات والأسماك الصغيرة التي تسقط في فمه. والقرش الحوت لا يشكل خطرا على الإنسان رغم ضخامة جسده، حيث أنه يقوم بالسباحة بجوار الصيادين ويبدو مسالما للغاية معهم، ولكن يتخذ مواقف عنيفة إذا ما تم محاولة لمسه من قبل أحد الغواصين. رقم 6. التيتانوبوا. التيتانوبوا هي أكبر أفعى في التاريخ، وهو نوع من الثعابين العملاقة التي عاشت قبل 65 مليون سنة، وهي أكبر أفعى مكتشفة على الإطلاق. وكان ثعبان التيتانوبوا هو الوحش الحقيقي بين الثعابين في عصور ما قبل التاريخ، وذلك بسبب تميزه من حيث الحجم والوزن، فقد كانت بطول 15 مترا وقدر العلماء وزنها بحوالي 12 طن. ولم تكن التيتانوبوا تقتل بالسم بل كانت تقتل فريستها بالعصر، فكانت تلتف حول الفريسة وتضغط بقوة حتى تموت. وبناء على هيكل هذا الكائن قدر العلماء قوته ب180 كيلوغراما للإنش الواحد، فكان لها القدرة على التغلب على أضخم الحيوانات في عصرها، فهي أشرس وأكبر الثعابين عن أي وقت مضى حول الكوكب. واعتقد العلماء أن حجم أنثى التيتانوبوا كانت أكبر من حجم الذكر. وكان ثعبان التيتانوبوا مميز بالألوان الزاهية، والتي قد تساعده في التسلل على الفريسة. وكانت التيتانوبوا تفضل البلدان المنخفضة والغابات الممطرة، التي تحتوي على نظام واسع من الأنهار. رقم 5. سبينوسور. كان سبينوسور من أكبر الديناصورات آكلة اللحوم ضمن جميع أنواع الديناصورات، وقد عاش ديناصور سبينوسور خلال فترة من العصر الطباشيري، وكانت تجوب المستنقعات في شمال أفريقيا. وقد تم اكتشاف نوعين من ديناصورات سبينوسور وسميت طبقا للأماكن التي اكتشفت بها، فهناك سبينوسور المصري وسبينوسور المغربي، ويسمى بالسحلية المغربية الشائكة. وكلمة سبينوسور تعني السحلية الشائكة، وهذا الوصف مناسب لها تماما، لأنه يحتوي على أشواك طويلة جدا تنمو على ظهره لتكون ما يشبه الشراع. وهذه الأشواك المميزة التي انبثقت من فقرات العمود الظهري، والتي كانت تصل إلى 2 مترا في الطول، وكانت على الأرجح مرتبطة ببعضها البعض من خلال الجلد. وكان طول سبينوسور يصل إلى 18 أمتار، ووزنه حوالي 10 أطنان. وكما تميز هذا الديناصور بأسنانه التي تتشابه مع أسنان التماسيح، الأمر الذي كان يساعده على صيد الأسماك العملاقة وصيد أسماك القرش. وأثبتت دراسات حديثة أن سبينوسور كان يتغذى ليس فقط على الكائنات البرية، ولكنه أيضا كان يصطاد الكائنات البحرية ويتغذى عليها. رقم 4. قرش الميغالودون. وهو اسم مرعب ومخيف لما له من افتراسات لجميع الكائنات في الماضي. ويعتبر قرش الميغالودون من أضخم الحيوانات البحرية المفترسة وأكبرها في العالم، فقد كان يوصف بأنه كارثة ألمت بالبحار قبل أكثر من 23 مليون سنة على الأقل. وقد يصل طول هذا الكائن الوحشي إلى 21 مترا. وثبت أن الميغالودون قام بتنفيذ هجمات قاضية بحق كافة الكائنات. وتشير المعلومات إلى أن هذا النوع من أسماك القرش قد انقرض بعد العصر الميوسيني المبكر، أي قبل 2.5 مليون سنة تقريبا. ويصل حجم قرش الميغالودون إلى أضعاف حجم أسماك القرش الموجودة حاليا ب3 مرات على الأقل. ويحتاج قرش ميغالودون إلى أكثر من طن من الغذاء بشكل يومي. ويفترس الميغالودون الحيتان والأسماك والفقمة والدلافين، وكذلك يفترس جميع أنواع الكائنات البحرية بما فيها المفترسة أيضا. رقم 3. ليوبولورودون. لقد وصلنا للأخطر على الإطلاق. ليوبولورودون اسم يعني الأسنان عالية الجوانب،
وهي زواحف بحرية آكلة للحوم، وهي ضخمة جدا يصل طولها من 14 مترا إلى 25 مترا، ويصل وزنها إلى أكثر من 50 طن. عاشت ليوبولورودون في العصر الجوراسي الأوسط، وتتميز أطرافها الأربعة بقوتها وحجمها الكبير، ولهذا كانت ماهرة وسريعة في السباحة. فكانت ليوبولورودون من أنواع الديناصورات الأكثر خطورة على الأرض، وكان حجم فكي ليوبولورودون يصل طول كل منهما من 2 إلى 4 أمتار من قاعدة الجمجمة، وكانت ذو أسنان هائلة وبارزة للخارج أمام الفك، وتضاعف في الطول أسنان ديناصور تيرانوسور ريكس الشهير. فكان السلاح الرئيسي لها هو الأسنان المفترسة الضخمة، وكان طول السن ما يقارب 30 سنتيمترا ويشبه الخنجر الحاد. وأكل الليوبولورودون هذا المفترس العملاق كل الكائنات الحية التي ظهرت أمامه، سواء ديناصورات مائية في المياه الضحلة أو ديناصورات برية. رقم 2. الأرجنتينوسور. حقا لقد وصلنا إلى عملاق من العمالقة. فالأرجنتينوسور تعني سحلية الأرجنتين، وسمي بهذا الاسم نسبة إلى البلد الذي تم اكتشافه فيه، وهو ينتمي إلى ديناصورات تيتانوسورات السوروبودا. ويعتبر الأرجنتينوسور أكبر ديناصور آكل للأعشاب في العالم، حيث يبلغ وزنه ما بين 80 إلى ما يقارب 120 طن، ويصل طوله من الرأس حتى الذيل من 35 إلى 40 مترا. وعلى الرغم من أن علماء الحفريات يدعون وجود ديناصورات أكبر، ولكن يعتبر الأرجنتينوسور هو الوحيد الذي تم تأكيد كبر حجمه بأدلة مقنعة وثابتة. ولقد عاش الأرجنتينوسور وانتشر في قارة أمريكا الجنوبية خلال العصر الطباشيري المتأخر. وتبلغ سرعة هذا الديناصور 8 كيلومترا في الساعة بالرغم من حجمه الكبير. وكان يحتاج إلى 1.5 طن من الأعشاب للغذاء يوميا، وهذا منطقي بالنسبة لحيوان بهذا الحجم. والآن لقد وصلنا إلى الأضخم على الإطلاق، ولكن أولا نوضح أننا وضعنا صورة تمساح كبير والناس يشاهدونه رمزا لهذا الفيديو، للتعبير عن حجم الحيوانات الكبيرة والضخمة التي تم ذكرها. والآن مع رقم 1. الحوت الأزرق. حقا إنه الكبير، فالحوت الأزرق هو الأكبر على الإطلاق بين كل الحيوانات على كوكب الأرض، فهو أكبر من جميع الديناصورات التي اكتشفت حتى الآن. والحوت حيوان ثديي، وقد يصل وزن الحوت الأزرق الضخم إلى 180 طن، وهذا الرقم يفوق حجم كل الحيوانات البرية والبحرية. أما طوله فيبلغ 35 مترا، وقد يصل وزن لسان الحوت الأزرق إلى ما يقارب وزن فيل صغير، كما قد يصل وزن قلبه لوزن سيارة كبيرة. والحوت الأزرق له رأس عريض ومسطح، بينما جسمه طويل ومدبب ينتهي بذنب مثلث. ويظهر لون الحوت الأزرق في الماء باللون الأزرق، ولكن لونه الحقيقي أزرق منقط مائل إلى الرمادي. أما لون بطن الحوت الأزرق فمائل إلى الصفرة، بسبب وجود ملايين الكائنات الدقيقة التي تعيش داخله. وتتراوح أعمار الحيتان ما بين 30 إلى 80 سنة، وتكون الأنثى أكبر حجما من الذكر. وعندما يتنفس الحوت الأزرق فإنه ينفث الماء والهواء من فتحة في ظهره، وقد يصل طول عمود الماء الخارجي من الفتحة إلى 9 أمتار. ويتناول الحوت الأزرق البالغ حوالي 4 أطنان يوميا، وذلك عن طريق بلع أطنان من المياه بمقدار اتساع فمه وجوفه. ثم يقوم لسانه الضخم بطرد المياه من فتحة الفم، مخلفا أطنانا من الأسماك في الداخل، والتي يقوم ببلعها بعد ذلك. ويمتلك الحوت الأزرق صفائح مكونة من مادة شبيهة بعظم الأظافر بدلا من الأسنان، ويستخدمها الحوت لتصفية مياه البحر التي يبتلعها. ويفضل الحوت الأزرق أن يعيش بمفرده، إلا أنه في بعض الأحيان يعيش في جماعات. ومعروف عنه أنه يتنقل كثيرا ويقضي فصل الصيف في المناطق القطبية، ويقوم برحلة طويلة إلى خط الاستواء مع حلول فصل الشتاء. والشائع أنه يسبح وحده على شكل أزواج مترافقة مع بعضها، ولكن في بعض الأحيان يسبح في جماعات. وعلى الرغم من كبر حجم هذه الحيتان، لكنها تسبح برشاقة وبسرعة تصل إلى 8 كيلومترا في الساعة، وقد تصل سرعتها إلى أكثر من 30 كيلومترا في الساعة، وذلك عندما يواجه خطرا معين. أما عن التواصل فيما بين الحيتان الزرقاء فذلك يكون عن طريق النبضات والأنين والتذمرات، وتسمعها الحيتان من على مسافة يمكن أن تصل إلى 1000 ميل. ولا عجب، فهو يعتبر أعلى الحيوانات صوتا على وجه الأرض.
شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.